أفروديتي باليونانية واسمها باللغة الإنجليزية أفروديت، هي واحدة من آلهة الأوليمب الاثنى عشر، والتي ذكرت في الأساطير اليونانية كآلهة للحب والجمال والنشوة الجنسية. وتعتبر أفروديت أيضا ربة الإخصاب في الطبيعة من النباتات والخضر وحتى الحيوانات، كما كانت لها القدرة على منح الناس أجسادا فاتنة، وهي مانحة الحب والزواج والمسرات للناس، حتى أن المطلقات والأرامل كن يصلين لها لكي يحصلن على أزواج. وكانت أفروديت رمزا للحب الجنسي، وهي أيضا آلهة الحنان والشعور الطيب الذي يسود الحياة الاجتماعية بين الناس. تحب أفروديت الدولفين والحمامة والبجعة والرمانة وأشجار الزيزفون، وبالرغم من أن الزيزفون سريع الزوال إلا أنها تحبه لأنه يمثل بعض أنواع الحب المزيف، فقد كانت أفروديت تمنح الحب وهي أيضا قادرة على هدمه وقتله في قلوب البشر. عرف العرب أفروديت وعبدوها قبل الإسلام، ولكنها كانت عندهم تسمى اللات، وكانت تعرف في البداية باسم أليتا، وهي الزهرة اليونانية أو فينوس الرومانية. ويقال أن من أحضر تمثالها إلى الحجاز عمرو بن لحي الذي أتى بها من بلاد الشام أثناء تجارته. وعرفت عند العرب كناية عن القمر، واعتبر القمر أحد رموزها بالإضافة إلى الشمس والصيف. وروى المؤرخون أن العرب أطلقوا اسمها على أحد الكواكب، حيث اشتهر عندهم تقديسهم للكواكب قبل الإسلام، وكانوا مؤمنين أن للكواكب تأثير كبير على شتى أمور الحياة. وترمز اللات إلى كوكب الزهرة، وهو نفس الكوكب الذي أسماه الرومان فينوس وأسماه البابليون عشتار، وهو ما يدل على أن أفروديت كانت ترمز إلى آلهة واحدة لدى الرومان والعرب والإغريق. كما طبع وهب اللات ابن الملك زنوبيا عملة خاصة حملت شعار النجمة أو الشمس نسبة إلى فينوس الرومانية التي تقابلها أفروديت الإغريقية. وبخلاف الحب والجمال والأنوثة، كانت هناك صلة على الدوام تربط بين أفروديت وأثينا، ويفسر المؤرخون ذلك بأن كلاهما كانتا من أكثر الآلهة عدلا وحكمة في الأساطير القديمة. وقد استدلوا على حكمة أفروديت وذكائها بأن باريس أمير طروادة أثناء الحرب قام بتسليم القيادة إلى أفروديت، وهو ما يسلط الضوء على أنها لم تكن مجرد زوجة جميلة وفتاة بارعة في خطف قلوب الرجال، وإنما أيضا امرأة حكيمة تستطيع أن تقود جيشا كاملا من الرجال أثناء حرب حامية الوطيس. اختلفت الأقاويل حول ولادتها، حيث يروي هيسود أنها ولدت عندما قام كرونوس بخصب أبيه أورانوس والد الآلهة، وبعد قطع الأعضاء التناسلية لأبيه أورانوس ورميها في البحر بدأ يظهر حولها رغوة وزبد من البحر الذي كان الإغريق يسمونه أفروس، ومن هنا ولدت أفروديت. حملها البحر إلى قبرص أو كيثيرا، ولهذا يسميها البعض كوثريا. ويروي هومر قصة مختلفة عن رواية هيسويد لولادة أفروديت، حيث يرى هومر أنها ابنة زيوس وديون. تصورها الأساطير اليونانية القديمة بأنها ذات شعر ذهبي بلون الشمس عند الغروب، وبشرتها أكثر بياضا من العاج، ولون عيونها أشد صفاء من زرقة سماء الصيف من شدة جمالها. فقد خشى والدها بعد ولادتها أن تقاتل الآلهة بعضها من أجل الوصول إليها وطلب يديها، ولذلك سارع والدها وخطبها إلى الإله الحداد الأكثر انضباطا بين جميع الآلهة، هيفيستوس، الذي عرف عنه أنه الأكثر نظاما وعملا وإنتاجا. من فرط حبه لها وعدم تصديقه بأنه هو الذي فاز بها، مدفوعا بهذا النصر الكبير، شرع هيفيستوس يصنع لعروسه الجديد الجواهر الفاخرة بيديه الماهرتين، فصنع لها نطاقا من الذهب منسوجا بطريقة عجيبة. وما أن وضعت أفروديت نطاق خطوبتها على هيفيستوس لم يستطع أحد أن يقاوم جمالها، وكأن هيفيستوس كان يعرف ما يناسبها. بالرغم من ذلك كانت أفروديت تحب أن تظهر بصورة جميلة دائما، ولهذا كرهت أن تتزوج من أحد الآلهة الذي يعلوه غبار العمل ويقوم بمثل هذه الأعمال التي تبدو شاقة. في المقابل من هذه الصورة المرفهة الجميلة المترفة لأفروديت، هناك أفروديت المحاربة، وهي صورة مختلفة عما سبق.
وكانت تصور دائما وهي مسلحة وتلبس خوذة الحرب، وكانت تعبد في مدينة إسبارتا كصدى لعشتار المحاربة من بابل. على غرار هيفستوس أحب أفروديت الكثير من الآلهة، وكذلك استطاع جمالها أن يأسر قلوب الكثير من البشر. أشهر من وقع في غرامها من البشر هو آدونيس. تعرف أفروديت عند الرومان باسم فينوس، ولها ابن هو إيروس الذي يعرفه الرومان أيضا باسم كيوبيد. وتصور الميثولوجيا الإغريقية إيروس ومعه أرنبة، بحيث ترمز إلى الرغبة الجنسية الجامحة. كما أحبت أفروديت إيريس وأنجبت منه أنتيروس وفوبوس وهرمونيا، ديموس، بوزوس، هيميروس. وكانت الأعياد تقام على شرفها في اليونان، ولها معبد شمال غرب أغورا في أثينا، ومعبد آخر في الناحية الشمالية الشرقية من معبد أبولو. وكاهنات معبدها لم يكن ممسات، ولكنهن كن نساء يمثلن آلهة الجمال والحب. وكان من أحد طرق عبادتها مضاجعة هؤلاء الكاهنات. اشتهر عن سحرها بعض الأساطير القديمة مثل أسطورة خداع زيوس، والتي تقول أن هيرا طلبت من أفروديت آلهة الجمال أن تجعلها تبدو جميلة كي يقع زيوس في حبها. وأسطورة أخرى تقول أنها سحرت باسفاي زوجة الملك مينوس لتقع في غرام ثور وتقيم معه علاقة جنسية، نتج عنها ولادة ميناتور الذي جاء كنصف إنسان ونصف ثور.